اعتزل ذكر الغواني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلا أيام الصبا نجم أفل. إن أحلى عشة قضيتها ذهبت لذتها والإثم حل. واترك الغادة لا تحفل بها، تمسي في عز وترفع وتجل. والها عن آلة لهو أطربت، وعن الأمرد مرتج كفل. إن تبدت كسيف شمس الضحى، وإذا ما مسى يسري بالأسل. زاد إن قسناه بالبدر سنان، أو عدلناه بحسن فاعتدل. وافتكر في منتهى حسن الذي أنت تهواه تجد أمرا جلل. واهجر القمرة إن كنت فتى، كيف يسعى في جنون من عقل. واتق الله فتقوى الله ما جاورت قلب امرئ إلا وصل. ليس من يقطع طرقا بطلا، إنما من يتق الله البطل. صدق الشرع ولا تركن إلى رجل يرصد في الليل زحل. حارت الأفكار في قدرة من قد هدانا سبلنا عز وجل. كتب الموت على الخلق، فكم قل من جمع وأفنى من دول. أين نمرود وكنعان ومن أملك الأرض وولى وعزل؟ أين عاد؟ أين فرعون؟ ومن رفع الأهرام؟ من يسمع يخل؟ أين من ساد وشاد وبنوا؟ هلك الكل فلم تغن القلل. أين أرباب الحجى أهل التقى؟ أين أهل العلم والقوم الأول؟ سيعيد الله كلا منهم، وسيجزي فعلا ما قد فعل. أي بني اسمع وصايا جمعت، حكما خصت بها خير منل. اطلب العلم ولا تكسل، فما أبعد الخير على أهل الكسل. واحتفل بالفقه في الدين، ولا تشتغل عنه بمان وخول. واهجر النوم وحصره، فمن يعرف المطلوب يحقر ما بدل. لا تقل قد ذهبت أربابه، كل من سار على الدرب وصل. في ازدياد العلم إرغام العدا، وجمال العلم إصلاح العمل. جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب في النطق اختبل. اندم الشعر ولازم مذهبي، فاضطراع الرفد في الدنيا أقل. فهو عنوان على الفضل، وما أحسن الشعر إذا لم يبتذل. متى أهل الفضل لم يبق سوى مقرف أو من على الأصل التكل.
سرت في رقها أولى فيكفيني الخجل. أعذب الألفاظ قولي لك خذ، وأمر اللفظ نطقي بلعل. ملك كسرى تغني عنه كسرة، وعن البحر اجتزاء بالوشل. اعتبر نحن قسمنا بينهم، طلقه حقا وبالحق نزل. ليس ما يحوي الفتى من عزمه، لا ولا ما فدى يوما بالكسل. اطرح الدنيا فمن عادتها، تخفض العالي وتعني من سفل. عيشة الزاهد في تحصيلها، عيشة الجاهد بل هذا أدل. كم جهول وهو مصر مكثرون، وحكيم مات منها بالعلل. كم شجاع لم ينل منها المنى، وجبان نال غايات الأمل. فاترك الحيلة فيها واتدي، إنما الحيلة في ترك الحيل. أي كف لم تفد مما تفاد، فرماها الله منه بالشلل. لا تقل أصلي وفصلي أبدا، إنما أصل الفتى ما قد حصل. قد يسود المرء من غير أب، وبحسن السبك قد ينفى الزغل. وكذا الورد من الشوك، وما يطلع النرجس إلا من بصل. مع أني أحمد الله على نسبي، إذ بأبي بكر وصل. قيمة الإنسان ما يحسنه، أكثر الإنسان منه أو أقل. أبتمي الأمرين فقرا وغنى، واكسب الفلس وجانب من بطل. والدارع جدا وكدا، واجتنب صحبة الحمقى وأوباب الخلل. بين تبذير وبخل رتبة، فكلا هذين إن دام قتل. لا تخب في سب سادات مضوا، إنهم ليسوا بأهل للزلل. وتغافل عن أمور، إنه لم يفز بالحمد إلا من أقل. ليس يخلو المرء من ضد، وإن حاول العزلة في رأس جبل. مل عن النمام واهجره، فما بلغ المكروه إلا من نقل. دار جار الدار إن جار، وإن لم تجد صبرا فما أحلى النقل. جانب السلطان واحذر بطشه، لا تخاصم من إذا قال فعل. لا تلي الحكم وإنهم سألوا، رغبة فيك وخالف من عزل. إن نصف الناس أعداء لمن ولي الأحكام هذا إن عدل. فهو كالمحكم عن لذته، وكلا كفيه في الحشر نغل. إن للنقص والاستثقال في لفظة القاذل وعظا ومثل.
لا تساوي لذة الحكم بما ذاقه الشخص إذا شخص عزل. فالولاية وإن طابت لمن ذاقها فالسم في ذاك العسل. نصب المنصب أوهى جسدي وعنائي من مدارات السفل. قصير الأمل في الدنيا تفور، فدليل العقل تقصير العمل. إن من يطلبه الموت على فرة منه جدير بالوجل. غب وزر غبا تزيد حبا، فمن أكثر التردد أبناه الملل. خذ بحد السيف واتقب قيمته، واعتبر فضل الفتى دون الحلل. لا يضر الفضل إقلال كما لا يضر الشمس إقباق الطفل. حبك الأوطن عجز ظهير، فاغترب تلقى عن الأهل بدل. فبمكث الماء يبقى أسنا، وسرى البدر به البدر اكتمل. أيها العائب قولي عبثا، إن طيب الورد مذيب جعل. عد عن أسهم لفظي واستدير، لا يصيبنك سهم من طعل. لا يغرنك لين من فتى، إن للحية دينا يعتزل. أنا مثل الماء سهل سائغ، ومتى سخن آذى وقتل. أنا كالخيصر صعب كسره، وهو لين كيف ما شئت فتل. غير أني في زمان ما يكن فيه ذا مال هو المولى الأجل. واجب عند الورى إكرامه، وقليل المال فيهم يستقل. كل أهل العصر غمر، وأنا منهم فاذكر التفاصيل الجمل. كل أهل العصر غمر، وأنا منهم.